كنا نمشوا حتى حطنا البيس في jardin d'essai، في حديقة التجارب. بدينا déjà نشوفوا الاشجار، بدينا نشوفوا الورود، بدينا نشموا هواء نقي. يا درا c'est quoi le thème d'aujourd'hui؟ لا لا، ماشي homme، mais je pense que un thème animal ولا végétal، سواء حاجة عندها علاقة بالحيوانات ولا حاجة عندها علاقة بالحشيش والورد. Un endroit اللي عجبني بزاف parce que jamais شفت un endroit aussi grand اللي فيه بزاف les plantes وهكاك les arbres كبار، donc j'étais émerveillée. دخلنا jardin d'essai، قعدت جاتني l'idée directement تاع طارزون. قلت او بالك on va faire un كيما نقول لك avant-garde ولا شي حاجة هكذايا inspirée من les animaux ولا. Designers، مرحبا بكم في هذا العدد الجديد تاع المسابقة العالمية Project Runway الجزائر. مبروك عليكم اللي تأهلتوا اليوم ولحقتوا هذه المرحلة من تحديات اللي ما كانوش سهلين. La dernière fois ما كنتش كاع داير في بالي كنت التصميم تاعي من الاضعاف، parce que personnellement مزالني دوكا ما نشوفوش من الاضعاف. شغل قعدت كي قالوا لي جا انت ما بين زوج الاضعاف تشوكيت. الحلقة اللي فاتت كنا في la friperie باب الواد. يا خو وين Algérois ولا مازال؟ Oui. راني ليك شغل امنتكم. كما على بالكم دائما معنا ال mentor تاعنا راين اطلس اللي مرافقكم وواقف معكم في كاع les challenges باش تخرجوا كاع اللي عندكم. مرحبا بك راين. يعطيك الصحة مروة. Morning designers. بالطبع ما كانتش منافسة سهلة كما حكات مروة، mais ما خفتش عليكم في ال runway. رانا نشوفوا بلي الابداع نتاعكم كل يوم راهو يزيد، وهذه الحاجة اللي راه عجباني فيكم. Bravo designers على واش شفنا في ال runway. وراني فرحانة يعني من ال parcours تاعي، وان شاء الله نكمل في l'évolution اللي راني فيها. كما العادة تصميمكم راح تتعرض كل اسبوع لل runway قدام لجنة التحكيم اللي تتكون من مريم عبد اللطيف المصممه المشهورة وكريم عكروف افضل مصمم في العالم العربي، اللي غادي يحكموا على تصميمكم ويخيروا الافضل. وكما كل اسبوع نودعوا مشارك واحد معنا. L'objectif تاعي في هذه المرحلة نقنع لجنة التحكيم ونروح المرحلة الخامسة ان شاء الله. تعرفوا باللي كل عدد جديد guest جديد، واليوم نستقبلوا معنا une girl boss. في من تخمو كي نقول لكم صانعة المحتوى، رائدة الأعمال، وهي من أول مصممين الأزياء اللي خمت في نساء حجبات. Alors اميره ليا. مرحبا بك أميرة ليا. أميرة ليا نتبعها ملي كنت صغيرة وشفت l'évolution تاعها ونستعرف بها. C'est une femme très très forte. اهلا. اهلا، مرحبا، ça va؟ مرحبا بك. الحمد لله، الله يسلمك. أكثر حاجة تعجبني فيها هي أنها أم ناجحة و en même temps مرأة أعمال ناجحة، so yeah نابريسيها bien. أنا فرحانة متواجدة معكم اليوم، الله يبارك عليكم. Donc مادام راكم لحقتوا لهذه المرحلة c'est que راكم تخدموا bien. أنا إنسانة passionnée de fashion و j'ai commencé في هذا المجال il y a 7 ans، donc راني متحمسة نعطيكم challenge تاع اليوم ونشوف واش راح ديروا. Bon، انا déjà غير شفت اميره ليا j'ai pu détecter باللي le thème تاع حجابيات. Normalement كي شفتوني عباكم شنو ال challenge، كاين اللي فاقوا. Donc ال challenge تاع اليوم راح يكون modest wear. ال modest wear هو اللباس المحتشم، اللباس تاع المحجبات. وال challenge انكم ديروا tenue تليق بالمحجبات. صح الحاجة الصعيبه في هذا الشيء الورد اللي راه مورانا، donc راح تكون tenue وفيها ورد تاع الصح. J'espère que تقدروا ترياليزيوها، ما عنديش شك في هذا الشيء، و que le meilleur gagne ان شاء الله. انا اللي حاجة اللي كانت محيرتني وراه القماش، هو ماشي الورد باين بصح القماش وين راهو؟ كما فهمتوا اليوم لازم ديروا لنا تصميم يوالم مرأة متحجبه وثاني اللي ماشي متحجبه، modest fashion you know. وكما راكم تشوفوا الديكور اللي راه مورايا، اليوم لازمكم تدخلوا الورد في ال design تاعكم. Malgré que شفنا les fleurs من بعدك كنا مازالنا نتسائلوا واش حنديروا بهم. OK les fleurs كاينين، القماش ما كاش، واش حنديروا في الورد هذا؟ Donc ما كناش على بالنا. وغادي نزيد لكم ما تخافوش، 1.5 مليون باش تشرو كاع القماش اللي تسحقوه. تهليت فيكم تهليت. C'est un challenge هايل، le thème بزاف intéressant، mais c'est un défi. واجدين designers؟ Yes. 3 2 1 Go. مازال ما كملتش go، انا كنت لحقت déjà la mercerie تاع الورد. انا ما نكذبش عليك، ما كنتش حاب نجري بزاف parce que اصلا الورد وماشي اللي حنقعدوا نتخاطفوا عليه ولا تخسروه، plus لازم تديه fraîche، لازم تديه بالماء تاعو et tout. تما رحت مع الاول برك مع ال départ نجري، ومن بعد لحقت لتما وليت نرفد غير بعقلي. كنت حاب نضارب معاهم على جال les fleurs، كنت حاب نجبد وسمون. بعد قعدت نخمم، قعدت نقول امين c'est des fleurs، لازم كيما نقول لك بالسياسه، لازم كيما نتعاملوا معاهم باحساس، sinon parce que دوك نضارب معانا une personne et pourtant كان يبداو يطابعوا انا je m'en fous. شفت واحد les tiges بزاف شابين عجبوني في ال marron في الباج، كي رحت نرفدهم كانوا محطوطين في un pot. بشوية بشوية بشوية. منال جات رفدت لي le pot اللي خيرتو، قلت لها واش بيكي؟ قالت لي non ça va pas non. انتي ça va؟ كان قدامي هنا، لقيتي هنا، oui كان قدامي، بصح c'est le mien. Mais normalement ماشي تاعها، ما كانوش dans un panier، ما كانوش في tote bag، كانوا محطوطين dans un vase. Non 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 c'est le mien، c'est le نقسمو معاك، نقسمو معاك. ماشي c'est le mien الجهة تاعها على بيها. هذا ديالي، non ديالي انا رفدتها، non ديالي انا رفدتها. Non هامليك va chercher ailleurs. Va chercher ailleurs. لا. ايا منال ايا ايا ايا. درت un mélange تاع les fleurs و les roses، même les couleurs خيرت un mélange يكون متنوع بين ال rose le rouge le violet le blanc، هكا باش ما نحدش روحي بزاف. ما تخطش فيها غير راح عليا. C'est bon. لا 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 ما عندك الدرع. دايوغ غير شفت فيها ورد، شفت فيها عرفت باللي انا حنتو انا رايحين le même panier، كانوا غير ثلاثة. قلت لها ورده كي تشوفي واش راني نشوف، كاين غير trois paniers انا حابينهم. قالت لي بالك نسهم déjà بدينا نضربوا على واش انا حابين. قال لي tel panier تدي منه، قلت له اه. قال لي انا تانيك je veux، donc قلنا نديو ومن بعدك نتقاسموا. قلنا نتقاسموا هذاك تاع 3، قلنا نتقاسموا. Après هو دا لي 3، انا ما قدرتش ندي حتى واحد، ومن بعد قلت له عطيني واحد ما حبش. Je pense que رفدت واش حقيت les fleurs rouges، ومن بعد قعدت نرفد هكا شوية خضر شوية، قلت au cas où on sait jamais، parce que انا عندي هذه نرفد برك واش حبيت ونقعد في ال côté، وبعد كي يشوفهم هما كاع مازالهم يفرفطوا تما وحدهم نقول لا لا ما يصير روحي زيدي واش كديري. 5 4 3 2 1 Stop. هيا بصحتكم ال designers، نتلاقوا في الغنوه ان شاء الله. كي كملنا لمينا كاع يتك الورد، نحيت ورده عطيتها لمروه parce que انسانه بزاف هايلة ثاني تستاهل، عطيتها لها. مع الاول غير داونا باش نشرو القماشات، انا فرحت parce que هاد المرة نقدر نخير القماش اللي نحبو، en plus انا كنت معروف بالساتان، تسمى فرحت بلي حتجيني l'occasion ن utiliser ال satin كيما كنت. انا نحب نشري قماشات بزاف، surtout l'endroit اللي رحنا ليه مرفا تما اللي نشري les tissus، donc عجبني الحال وهبلت شوية اللي يبيع les tissus مسكين. Un bleu ولا violet؟ C'est un bleu، هاوليك le blanc. Regardez devant le blanc. انا بان لي blanc جاي شوية Blanc مليح، il est très blanc. لقيتي انتيا رحتي من هيك؟ عجبني هذا. انا sincèrement كانت تلفت لي شوية. Tant que j'ai pas l'habitude de choisir des tissus féminins des magasins, ماشي moi في نخير la brillance, le satin, le brocart، هاد le monde كاع خاطيني ماشي تاع فارس، donc جاتني الحالة شوية صعيبة. كل غير جبت une fleur rouge ونحطها على ال tissu ونشوف est-ce que تخرج عليه. توب توب توب. درت في بالي à peu près واش حبيت، وحبيت un tissu chargé بصح ندير به quelques détails برك ماشي بزاف. Très joli شو على la peau. يكون عندك قماش تجيك الفكرة، وساعات الفكرة تجي قبل من القماش، كل مرة كيفاه. ما فيهاش مساعدة لل satin. كي دخلت هكايا directement كان في مخي le satin في le rose fuchsia لازم يكون، وكاع دايرين la même chose راسهم. La mousseline changeante ما كانش la blanche. عندي شحال ما دخلتش الحانوت تاع القماش، so فرحت بزاف surtout كي كان يحسب لنا بال métrage تاع القماش. عندنا دوك شحال وحنايا غير في ال recyclage، que ce soit لشانغاي ولا la friperie، so راني ميته بالفرحه عندي قماش بزاف. خفت نطيحو في ال piège تاع too much les fleurs mousseline dentelle. ماذا بيا نحب نكون unique، شغل الحاجة اللي نخدم بها انايا واحد ما يخدم بها. Donc صح شوية انانية هذه من جهتي، mais par contre شغل ماذا بيا يكون le modèle تاعي يكون ما عندوش، بالك يكون خير منه، بالك يكون واحد ماشي شباب عليه، بصح كيما هو non. وريت لها une autre matière، قلت لها voilà هاد la matière شابه، يعني لو كان زيدي تخدمي بها سمحي لي مدام سعاد، mais هذه la compétition. عطيني هذاك الاحمر فارس. حنديه. هذا نسحق منه شويه. تلقى في l'atelier peut-être. ما نلقاش هكذا، هذا واش نحوس. انا هذا نديه، هذا هو la base تاعي، هذا هو la base تاعي. Mais pas robe complète، حديه سكارة. لا لا لا، خير خيرت الاول. خلي لي ندي ام هذا. خليني voilà. علاها براءة، ديتي ال rose، ديتي ال rose style. خيرت وانا علاه. في الحانوت الحاجة الوحيدة اللي صارت لي هي بزاف كانوا يدوا ال rose، وانا تان كنت حاب ال rose تانيت، mais malheureusement autant كنا كاع rose بدلت كاع la couleur. مازال هذا 4200 انا كنت امين، انا كان خاصني شوية قماش، كنت حابة نزيد وخلصوا لي دراهم، قلت له شري لي من عندك و c'était pas possible. جاية les designers. Designers ما بقالناش. Allez, 10 secondes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Allez, stop. أنا pour moi كان كاين le choix. بصح après هما تلفت لهم parce que داو les fleurs de toutes les couleurs. Ça sent bon les fleurs. شفت الورد تاعي فرحت انا. من الاسبوع اللي فات اللي كنا تصاميم رجالية، ومن بعد d'un seul coup وليت للعذاب كما نسميها انا التصاميم النسائيه، donc هذا حيكون تحدي بالنسبة لي. امين راح ترسم لها ال patron تاعي وانا حوس ال carnet وديته ليها. تاعي ماشي انا رسمت فيها ال patron. شكون اللي رسمها؟ Je sais pas. ويهضر يهضر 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 بزاف، وانا شغل خطر على خطره normal، mais دوك عندي الوقت، انا عندي وقت محدد، الوقت هذاك محدد، يقعد غير يهضر يهضر يهضر، نلقى روحي بلي ماش حنا avancer. ال challenge تاع la quatrième semaine تاع Project Runway الجزائر بديتو شوية confiante. Alors هاو le dessin تاعي، c'est une fleur مقلوبه، donc هذا c'est censé être هذا اسمه هذا، donc la fleur راهي à l'envers، وهادو c'est des pétales، la cape اللي تجي من الفوق c'est des pétales de rose، وهنا كاع نعمرها ب les fleurs ويكونوا enveloppées ب la mousseline تاني rouge، و le look تاعي كاع روج. هام les matières اللي حنستعملهم. كنت بزاف concentrée اليوم كي دخلت l'atelier parce que كان على بالي الموديل اللي راني حابة نطلعو. Alors décidé ندير حاجة simple mais en même temps شابه ان شاء الله. حبيت ندير un ensemble parce que les ensembles حاجة classe ويلبسوها المتحجبات ولا ماشي متحجبات. كنت حابة soit نخدم بال noir وال doré soit بال rose وال blanc. Après décidé نروح لل rose وال blanc parce que noir وال doré حبيت des tons شوية un peu jeunes. هذا وين قلت بسم الله، je vais voir واش راح ce que ça va donner. يعني انا toujours قبل ما نبدا نخيط ولا نبدا نفصل لازم نكريي le جو ديالي، يعني نكريي le mood board ديالي اللي نقدر نكون فيه à l'aise باش نقدر يعني تعطيني l'envie باش نخدم. Une chemise large avec un pantalon carré avec des matières اللي راني ميتيليزيهم هنا اللي هما هادوما وهذا. La cape حتكون عبارة عن cape عريضه، donc par contre حبيت نوتيليزي واحد العفسة اللي هي le dos يكون شغل يكون plus large على le devant. Toujours شغل الام ديالي عندها علاقة ب mes créations parce que علاه c'est la source d'inspiration ديالي، هذه la maman تاعي، donc toujours c'est la source d'inspiration، ممكن نحطها في الوسط باش نعرف باللي هذه منها هذه منها وهذه منها. من بداية المسابقة راني حاسة روحي ups and downs، بديت up بدا وليت down، بصح دوكا راني حاسة روحي اني وليت رجعت للطريق وراني up ان شاء الله. اليوم في هذا التحدي الحمد لله راني حاسة روحي شوية مرتاحة parce que على الأقل عندي قماش. وإن شاء الله يكون تكملة تاع الطريق تاع ال up إن شاء الله، و pourquoi pas نكون parmi les deux meilleurs. التصميم ديالي عبر على الانوثه، c'est par les fleurs واللي هما le thème. راح يكونوا معمرين beaucoup plus لهنايا باش يبينوا الرقبة تاع المراة، باش تكون كاع مستورة لهنايا. En même temps راح تبين حاجة خفيفة طايحة كي تمشي، شغل ça donne l'effet انوثه، voilà. الساتان هو قماش موالف نتيليزيه بزاف، تما هاد المرة كي حنتيليزيها راني فرحان بها، autant que حنتيليزي حاجة موالف نخدم بها، موالف نميتيليزيها تانيت، وبزاف شباب وانا نحب ال satin. Autant que انا معروف ب les corsets، حنبدا ندير قبل ال corset الفوقاني ب les manches يجي حتى لهنايا، après ندير لتحت une jupe تكون ماشي cintrée، شوية شوية شغل autant que حاجة تاع انسانه متحجبه وكذا، تسمى ما نقدرش نديرها moulante، تسمى حنديرها شوية large على les hanches، après تهبط شوية cintrée على الاخر وتخرج عريضة من تحت. ديت le brocart كقطعه اساسية اللي حندير بها كاع la création تاعي، ديت le satin وديت la mousseline. راح ندير une jupe cloche بهاد le tissu، وفي le haut حنستعمل هاد les deux tissus وندير un mouvement هنا، un papillon، و les fleurs حنستعملهم d'une façon، نستعمل هذا ونعلق فيه des fleurs d'une façon في les manches كاع يكون هاد le mouvement، و à partir d'ailleurs la ceinture كاع تكون chargée ب les fleurs. هاملك les fleurs تاعي، les couleurs sont bien، voilà، و les fleurs يكونوا في la ceinture، يكونوا معلقين كاع في le bas بهذا الخيط، voilà. خيرت قماش satin، donc la couleur تاع الساتان كانت un bleu électrique، le tulle travaillé هذاك كان فيه des perles هكاك فيهم les nuances تاع le violet، le bleu électrique ثانيك، ومن تحت j'ai choisi une autre couleur carrément باش هي difficilement كي تجي تشوفي هكا تقولي ما يجوش كيف كيف، mais en fin de compte صح يجو كيف كيف. وتحديت روحي تانيك باش نديرو simple من الفوق ومن تحت يكون bouffant و exagéré. مدام سعاد، ديتي لي les tiges تاعي. انا ديت لك. إيه. علاش؟ انا ديت لك les tiges، غير مازال. Merci merci، شوفي je vais garder une، على بالي تسحقيهم. Merci. Bon courage. Merci à toi également. دات منه une fleur et c'était un symbole تاع amour، تاع محبة، باللي ما كاين والو. Hello، مرحبا. كي دخلت كانت مخبيه سله موراها، قالت لنا جبتكم حاجة، قلت لها مرحبا باللي جا وجاب. فرحوا كتر، فرحوا كتر. OK. عشتوني؟ ما توحشناكش. شي بزاف. انا غير شفت مروه جاية كان على بالي بلي جايبه surprise معاها، ماش حتجي هكاك برك. كي شفت مروه قلت يا ربي نبدلش قماشات، parce que بدلت القماشات زاكيت ونخيط قماشات كيما نحب انا. اوان عطاتكم un challenge اليوم، خاص تحطوا هاد الحاشية في ال design تاعكم في مناسبة octobre rose. على بها جبتكم الحاشية rose باش تدخلوها في ال design تاعكم. كي شفت le ruban rose، couleur اللي بدلت حياتي، يعني هي اللي capable كانت حتكون السبب باش زعما انا ننعدم. بداو les idées يجوا في راسكم ولا مازال؟ Ça va، ماشي challenge صعيب. Le ruban rose هذاك حيكون شوية صعيب par rapport aux couleurs. Heureusement عندي le rose في la création تاعي، mais عندي شوية صعوبة الى حد الان، sincèrement ما على باليش كيفاش ندخلو في la création، mais حنستعملو comme des dernières touches في la création تاعي. سما هاد ال challenge عنده خصوصيه، الخصوصية الاولى انه مخصص للمراة المحجبه، ونهدوا لها زهور، ونزيدوا نتفكروا المرأة اللي عندها السرطان الثدي. إن شاء الله ربي يعافينا أجمعين إن شاء الله. هاد المرض يطيح بالك يطيح في خوك شوية، في اختك شوية، mais تطيح في الام ديالك c'est difficile، parce que à certains moments تحس بلي tu vas perdre شغل la moitié تاعك، حتى تروح la moitié تاعك كاع حتروح. فارس، تبسيمه تبسيمه قبل ما نروح. صحيت. صح. Bon courage. Merci. لازم نديرو un modèle اللي يهدر على l'octobre rose. عجبني بزاف الحال وقلت باللي enfin هاد le thème ما كانش هكاك وخلاص، كان enfin عنده une histoire موراه، وهاد الحاجة بزاف نحبها. Morning designers. Good morning. راكم واجدين التحدي تاع اليوم؟ ان شاء الله. كما على بالكم ال flowers كان مصدر الهام بزاف لل stylistes في العالم، وهذه حاجة ماشي سهلة، صعيبة بزاف، mais على بالي. راح نفتخر بكم قدام لجنة التحكيم ونشوفوا الابداع اللي عندكم في ال runway، باش نجوز عليكم واحد بواحد ونشوفوا راكم لاحقين في التصميم ديالكم. كما العادة positive vibes، ما تنساوش la technique، الابداع، mais surtout la finition. Good luck designers. ميرسي. الرسالة اللي حاب نمدها ب la robe تاعي للنساء، يعني ماذا بيا نشوفوا النساء تاعنا فرحانات، النساء تاعنا مبتهجات، هي واحدة منهم الام تاعي، الام تاع الناس، تسمى ماذا بيا نشوفهم دائما ال moral طالع ان شاء الله، ربي يبعد عليهم المرض. انا bonjour. Bonjour monsieur Ryan. وريني ال design تاعك. راح نخدم هاد les côtés. هادو باش حاب تخدمهم؟ Des perles. Bien bien، معناها نروحوا على بس كاراكو. نروحوا للكاراكو. كي جاز عندي مسيو رايان شاف l'idée تاعي عجباتو بزاف. Et les fleurs واش راك حابة دير؟ حبيت les tiges وهاد les fleurs. Même القماش نتاعك رانا رايحين في ال rose clair، bien. حبيت ن intégrer les fleurs les traditions تاعنا parce que شفنا كاراكو partout même au niveau international، mais jamais شفناه ب les fleurs. C'est un message d'espoir, de féminité, d'amour, de beaucoup d'amour. وليد، bonjour. Ça va؟ الحمد لله. احكي لي شوية على ال design. Bon، le design تاعي هذا c'est combinaison من تحت، انا حاب ندير لها les plis تاع le tissu en blanc من الفوق. Bien. كلش c'est en blanc لهنا، كلش c'est en blanc، و par rapport la jupe soleil من الداخل c'est en rose fuchsia. وليد، ما تنساش بلي المرة اللي فاتت داروا بزاف les remarques لجنة التحكيم. كي نحكيو على ال design تاعنا راك تحكي عليه وتقعد تفهمني واش راك حاب تخدم، بصح واش راني نشوف في ال runway ماشي كامل واش رانا نتفاهموا. Exemple ال modèle هنايا راه عجبني، بونطالون كيفاش رايح في الموديل كيما هكذا، كي نشوفوه بزاف شباب الموديل هذا، بصح من بعد كي نلحقوا لل runway ب la finition هذيك ما راكش في المستوى المطلوب. Il a trop aimé le modèle، mais كان شوية خايف ما يترياليزاش، mais على حسب شنو نشوفه يترياليزا. براءة ما جيت دقيقة. صراحة هاد les trois tissus ما عندوش فارس فيهم التجربة. هبطت بزاف منا. هبطت بزاف انت كاين. Bon، ال brocart moi نستعملو في التصاميم الرجالية، mais ال satin c'est l'ennemi تاع فارس، انا الساتان ما نحبوش. نستنى ال passage تاع استاذ ريان اطلس باش ما يديرليش اخر لحظة يدير لي des remarques ونعشي نعاود ونخاف نطيح في مشاكل، و surtout الا فصلت القماش ما عنديش كيفاش ندير. الحاجة اللي جبدتني في ال dessin، les manches نحسهم على un bouquet. C'est ça، هذا هو. حبيت يكون ال modèle simple يقدر يتلبس بطريقتين، سما la robe تلبس وحدها. Bien. كي تحب تزيد لها la veste، نحب نزيدو لها une veste من فوقها، c'est des bouquets نهدوهم للمراة ان شاء الله، deux bouquets. Bien. انت وراها تبان لك الحاجة اللي قوية في ال design تاعك؟ Les manches. Les manches. Oui. كيفاش خممت تدخل ال ruban rose هذا؟ انا puisque عندي bouquet، وال bouquet en général نقدروا نزيدوا له الحاشيه، ما كانش عندي مشكل. ممكن نديروا في juste هنا، ممكن يكون داخل خارجين les rubans، نشوف وين نقدر. ما خممتش يكون من الفوق؟ الفوق هنا puisque un bouquet نقدر نديرو وين حبيت كي نكمل الموديل. تكمل الموديل. حتى نكمل باش تبان لي الفكره، يتضح الموديل. سعاد، عندي ثقة في الخياطة تاعك. ان شاء الله. والحاجة اللي عجبتني كيما نقصت les techniques و les détails، نقصتهم بزاف، l'idée الفكرة تاع ال bouquet bien، يعطيك الصحه. شكرا. راين اطلس عجبو الموديل كيما راهو. النصيحة اللي عطاها لي هو الوقت، لازم نزرب. ال design تاعي la couleur تاعو un blanc cassé. خيرت le blanc cassé باش نحط en valeur les couleurs تاع les roses و les fleurs parce que c'est le thème. Voilà، صباح الخير. خير ريان. Alors حبيت ندير encore عباية، بصح المرة هذه عباية moderne بزاف، وحبيت ندير فيها la touche تاع le papillon من اللورا يكون بزاف كبير. حبيت la matière نتاعها، est-ce que اختاريتي قماشة اللي توقف؟ حندير هاد le tissu، بصح حندوبلي له la toile collante وراح ندير له la doublure تاعو en satin وزيد ندير له هو la toile collante. وهنايا قلت ندير la forme، نقصها من القدام وندير le tulle وندير فوقو les fleurs ونزيد تول فوقو. على بالك التول يخوف شوية كي يكون بهكا في القصه، كي نقصوا العباية ونعاودو نركبو نشوفو كشغل volume يخرج بزاف. ها حندير، مش حندير بزاف تول، حندير غير زوج طبقات خفاف باش حبيت نستعمل الورد بزاف بس ما حبيتوش يكون over. تسمى الطبقة تاع التول تحتانيه لاصق فيها الورد واللي الفوق تغطي شوية هذيك l'intensité تاع la couleur تاع الورد، تسمى يكون بلي كاين ورد بصح flou، ماشي كيما هنايا الفوق كاين بزاف. وهذا واش راني فاهمك دوكا، المانكان كي تكون تمشي غادي تحرك التول تاعنا. فهمت؟ النظرة للعين ما يبانش يعني فاهم كيفاش غادي يركبوا مع بعض. La matière هادي والتول هادي يركبوا مع بعض لهنايا شوية تخوف. Mais زيد خمم لها وشوف واش تعطيك. هو انا la base خضرة. تاعي كاملة راهي هنايا، هذه حتكون اخر حاجه. اخر حاجه. خليها القماشات اختاريتهم bien، يعطيك الصحه. شكرا. و la touche تاعك كيفاش راني نشوف les couleurs flashy ثاني حاجة مليحه. شكرا. ال challenge تاع هذا الاسبوع فرحني و en même temps حط عليا مسؤولية كبيره، يعني المسؤولية هذيك ما خلتنيش نفرح 100%. انا نستنى رايي يجي يقول لك ما يقول لك باش نبدا في الموديل تاعي. اليوم في التحدي تاع اليوم المسؤولية راهي كبيرة عليا بزاف، surtout parce que انايا انسانه محجبه، تما راني ان شاء الله نكون قد المسؤولية هذه. Bonjour ورد. Bonjour. واش ça va؟ Ça va. كي نشوف الموديل تاعك هكذا غير نشوفه، ال silhouette، ال volume تاعنا لهنا كامل كيف كيف مع بعض، كيما نشوفوه هكذا واش يعطيك؟ تحس شوية من l'esprit تاع Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent. Bravo، bravo على الخدمه. انا ماشي نقول لك راك مكوبي، mais تحس l'esprit هذاك mélange اللي كنشوفوه بين موديل عربي على شوية اجنبي. Par rapport لهدايا الكاراكو تاعنا. كامل، oui. Oui، خلاص je bravo كيفاش خممت. قال لي باللي استوحيتي من Yves Saint Laurent، très simple، mais هو فيه des formes تكون classe و glamour، élégante ومستوره. مثلا برك الورد راني دايرتهم comme des tiges يخرجوا partout، de partout، de partout هكايا ب les baleines. La touche تاع ورد هذه هي. وثانيك عندي une autre idée. ماذا بيا نشوفها في ال runway. J'ai ça. هذا واش حاب دير به؟ اكسسوار هذا. Après هذه تخدم ورده كامل وتدخل لداخل، تخرج هنايا ورده vraiment كبيرة هكايا، وهنايا الورد en même temps. هذا هو مقلقني، هذا هو اللي مقلقني الكثر. ما يقلقكش، تعرف وين تحطه برك، غير عرف كيفاش تدخله في ال mood board نتاعك، déjà راه كاين، عرف c'est juste كيفاش تدخله. OK، شكرا. يلا، bon courage. تمثل القوة وال noir تمثل القوة في المرأة. Oui، ما نقدر نميكسيها في هضرة. الموديل اللي خيرته انايا شغل يكون غوب كامل بالكحل، يجي غير ال bouquet de fleurs لهنايا، نديرو ب style volume، وال volume هذاك حيكون فيه لداخل شغل les fleurs، وال bouquet de fleurs يكون شباب، en plus تاني الغوج هذاك يرمز المراة القويه. واش فارس؟ اهلا مسيو رايان، ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. يلا نشوفوا ال design تاعك. Monsieur Ryan، des fois نشوفو il impose des trucs يخلي des fois styliste يتلفلو ويبدل directement les idées تاعو. راك تشوف هاد les couleurs هكا ماشيين مع بعض؟ Oui، انا نشوف فيهم يمشيو مع بعض. مانيش مقتنع بزاف بال design تاعك، تبقى toujours la touche تاع فارس وفكرتك، mais انا مانيش نشوف كاينه créativité ولا robe، jupe، ceinture، safe، راك تلعب على safe. وين كنا السمانه اللي فاتت وين رانا اليوم، ماشي فارس اللي راني نشوفه يطلع. قال لي راك تلعب بزاف على ال safe، تفهم الامر، بصح من ناحية اخرى انا نشوف باللي ما عنديش تجربه في التصاميم النسائيه، يعني نروح لل safe، l'essentiel نقعد في l'émission ونوري le développement تاعي de plus en plus في التصاميم النسائيه. زيد عاود خمم الموديل تاعك، وإلا راك مقتنع به تبقى لجنة التحكيم، mais انا النصيحة اللي نعطيها لك زيد خمم في الموديل تاعك. خديت له الراي ورحت غامرت كثر، donc جاني le déclic، قلت في la jupe نحط فيها une nouvelle technique اللي حتبدل كاع la création. الحاجة الواعره في الموديل تاعي كي نجي راح نبلاصي هذاك la fleur في la robe، وتانيك c'est bien les épaules كيفاش يجوا هكاك واقفين سوا سوا. حبيت ندير ورده معكوسه، donc le col حيكون هذا صح en rouge، حبيت total look rouge. هادو c'est des pétales، تكون une cape، donc تحتها c'est une robe تكون بالساتان هذا rouge، manches bouffantes، تكون عندها هنا une manche هكا حاطه بهاد la dentelle، بهاد les détails يكونوا فيها، ومن بعد من فوق une cape، donc هاد le côté يكون بهاد la dentelle، les manches aussi، وهذا ب la mousseline. ومن بعد les fleurs هادوما je vais choisir، انا نخدم غير ب les fleurs rouges، نغلفهم d'abord بهدايا، ندير d'abord une fleur. Mais اسمح لي، كيما راني نشوف les matières ما فيش ابداع كيما رانا نقولوا، يكمل يعجب لجنة التحكيم، يعجبني انا هكذا، بصح ماشي باش نشوفها في Project Runway الجزائر موديل كيما هذا. كي جاز مسيو رايان عندي انا je pensais que كان حيقول لي حاجة positive. كل سمانه راكي تبهريني بالخدمة تاعك. المرة اللي فاتت واش كان الموديل تاعك؟ بزاف شباب، صح؟ هذاك مايسه، هذا non، هذا ماشي مايسه. نعرف بلي تقدري تمدي اكثر. OK. زيد خمم، شوف واش قاعد تخدم لتما ونعاود نرجع ونشوف واش عندك. OK. صحيح؟ d'accord. يلا، good luck ميسا. صح، parce que على بالي بلي le problème تاعو بان له بزاف simple، على بالي هاد العفسة اللي dérange اتو في ال design تاعي. واش بديتي؟ قلت لك واش قال لي ولا ما قلتش؟ قلتي لي. عييت. Je prends en considération واش يقول لي monsieur ريان، parce que خديت العبرة وخديت la leçon من ال premier challenge اللي ما خديتلوش الراي و j'ai failli le payer. Bon، هادية صح شوية basique، صح. ايه، mais من الفوق لا لا، parce que ما تنساش كاين les fleurs هادوك. حندير d'abord، حديريهم. حندير d'abord fleur بلا موسلين وبعد داخلها هذيك la fleur، ودوكا لازم نزيد هاد ال ruban. Non، c'est bon. حيتعمر كاع واش basique. كملي برك، ما فهمش بالك l'idée تاعك، c'est tout. كملت، parce que انا على بالي كي نزيد à la fin هادوك les fleurs et tout، ça va être chargé وماشي حاجة simple، فيها plusieurs choses. وراك لحقت ال design؟ Alors راه عندي une cape، une veste cape، donc هاد la veste cape عندها des manches bouffantes، donc حاب ن utiliser ها بهاد la matière. Bien، les matières اللي اختاريتهم؟ لا، les matières اللي اختاريتهم c'est le satin duchesse. واختاريت le tulle واختاريت une matière اللي ندير بها la chemise اللي هي هذه. Le pantalon حبيت ندير بهاد la matière parce que حاب نقعد toujours في le pantalon carré اللي يكون rigide و droit. Après la veste تكون بهاديه، donc la cape هادية واش la touche تاعي اللي راني حاب نديرها، c'est quoi؟ C'est l'idée تاع les fleurs. حبيت خيرت deux couleurs تاع les fleurs، خيرت الروج وخيرت البيوض، les blanches. على خيرت ال rouge وال blanc؟ Bon، parce que pour moi c'est les deux couleurs هادوما عندهم معنى في حياتي. Donc le rouge عنده c'est المعنى تاعو c'est الحب، le blanc c'est pour moi c'est السلام، كيما نقولوا الحب والسلام. Donc الحب والسلام حبيت ندخلهم في هذه شغل كيما نقول لك قوقعه في يديها. Donc هذه القوقعة كيفاش راح تكون؟ راح تكون une manche simple cintrée ب le même tissu، après يكون شغل un volume في les manches. باش دير ال volume؟ Le volume حبيت ن utiliser ه ب le tulle، donc ندير des plis من تحت ولا des fronces باش يعطيني واحد le volume في la manche اللي يجي يعطينا يجي هكا. فهمتك. واش عجبتني l'idée. واش حبيت ندخل les fleurs، les deux couleurs تاع les fleurs هادوما entre la manche ديالها اللي تكون cintrée و le volume هذا. Donc كي نشوفوها راح نشوفوا شغل des fleurs. يزيد يسعلك ال blanc هذاك من الداخل. Oui، le blanc سمو شغل يعطيني un fond شباب. يعطيك الصحه. Donc و l'idée تاعي j'étais inspiré من كيما نقول لك c'était l'âme، الروح تاع la source d'inspiration تاعي اللي هي الام ديالي. Donc الروح تاعها اللي تتمثل في الحب والسلام، حبيت toujours نخليها شغل في قوقعه، donc elle est protégée. احكي لي شوية على الظهر تاعها برك، le dos. Sinon pour le dos ديالي حبيت ندير une découpe لهنايا تاع les épaules. عندي une capuche وعندي un volume، plutôt une matière اللي حندخلها لهنا. هاد la matière حبيت انا نخدمها، يعني شغل ن essayer نخدم un tissu ديالي. هاد le tissu انا pour moi شغل comme un grillage. Donc واش راح ندير؟ راح نقطع des rubans le tulle هذايا وعندي une autre couleur من tulle، donc راح ن essayer نخدم des rectangles هكا ون essayer ن croiser هم، نضفرهم في بعضهم. هذه فكرة مليحة كي دخلت matière انت خدمتها déjà. Voilà، راهي كي شاف le croquis تاعي لا حسيتو بلي il a compris بزاف عفايس وعلى بالو واش نقدر نمد. D'ailleurs هو واش قال لي؟ على بالي باللي تقدر تمد في هذا ال challenge بزاف وراني داير في confiance وماذا بيا نشوفك في ال runway parmi les meilleurs. Bon، octobre rose، يعني كي دخلت مروه ورات لنا la couleur هذه، يعني شغل j'étais un peu déçu، يعني شغل ما كنتش حاب ن utiliser هاد la couleur parce que la couleur هذيك شغل تعطيني un truc négatif في حياتي. علاش؟ Donc نحب ن éviter ه toujours parce que على هاد la couleur هي اللي تفكرني في واحد la période، يعني اللي هي la maladie تاع ma mère، اللي découvr يت بلي ma mère كان عندها ال cancer. Donc du coup شغل كي نشوفها نحس باللي نعرف بلي هذاك النهار شغل هو اللي كان حيكون la fin تاع حياتي، يعني تماك شغل امين كان حي disparaît من هذاك le jour. حاجة اثرت فيا بزاف parce que علاه انا pour moi شغل كي جيت للدنيا هذه ما عندي حتى واحد، عندي غير juste ma mère. كاين عفايسي في كورونا بيامات ماشي ملاح. Normalement دوكا مع ال challenge اللي رانا فيه، كي نشوفوا le rose، octobre، لازم يعطيك قوه. ماذا بيا الموديل تاعي نعطيك شغل كيما نقول لك امل في اي مراة جزائرية يكون عندها هذا المرض، يعني كيما نقول لك même هو مرض mais toujours المراة الجزائرية اقوى من هذا المرض، يعني تقدر تباطيه، تقدر c'est juste لازم يكون عندها confiance في روحها، c'est tout. راك فرحان اليوم في هذا ال challenge؟ Oui، راني بزاف فرحان en tant que حتى اليوم باش جاتني l'occasion باش نقدر نخدم بالساتان، وانا en tant que معروف بالساتان نخدم بزاف به. Alors le corset مع jupe فيه le drapé. لهنايا اللي حتكون الخدمة كايتي تاع ال bouquet de fleurs. نخدم في le corps un bouquet de fleurs يجي فيه لداخل les fleurs كامل. من برا يجي en rouge ومن الداخل يجي le noir، باش يبان في le noir، يبان les fleurs هذوك باش يكونوا bien باينين. Après le drapé يجي حابس مع هذاك ال bouquet de fleurs ويجوا طايحين هكا معاه. كي جاز ليا مسيو ريان، شاف الكروكي تاعي، عجباتو الفكره. ال challenge نتاع اوان، وين راك تشوف روحك؟ ال challenge تاع اوان، normalement نحكم le ruban هدايا، نحكمو نديرو شغل حزام على ال bouquet de fleurs هذاك ونخلي ندير un petit papillon هكايا تكون تسحب. يقعد بالعرض ديالو؟ بالعرض. ماكش مخمم تزيد تخدم على هذا؟ C'est pas، انا pour le moment هذه اللي خممت فيها، اللي تجي هنا papillon et tout. صح، زيد خمم في هدايا تاع اوان. D'accord. Les manches، عندنا les manches ما تنساهمش، ال drapé تاعه، ال silhouette تاعك noir هنايا كامل bien، هذا برك. نخمم له اكثر، d'accord، ونسي ندير les manches هذوك بالك حاجة ما اكثر. Good luck. Merci beaucoup. يعني c'est juste على la couleur، انا كنت حندير la traîne تاني بالاحمر، زاد نصحني قال لي de préférence تكون بالكحل باش ما تبينش la morphologie تاع la femme من تحتها. Le rouge، انا ça veut dire pour moi blood هكا بهاد l'effet. Représente le rouge. Je vois tout autour. C'est du sang. C'est du sang. Voilà pour moi. شوف، le principe تاع هذاك le ruban rose، c'est l'espoir. بمناسبة أكتوبر الوردي، ماذا بيا أنه تكون la touche هذه une touche إنسانية وتعطي أمل للناس اللي يحتاجوه في شهر أكتوبر إن شاء الله. Designers، باقي لكم 3 سوايع. اليوم شغل je sens vraiment fatigué. موالف vraiment à la vivette نطلع la tenue تاعي، بصح اليوم نطلعها بالعقل، بصح remarqué كاين نطلع فيها بالعقل يطلع متقونه، لكن نطلع la vivette. انا مورغانيزي وقتي وما على باليش، شغل راني organisé ماشي organisé en même temps اليوم. راني مع la veste، كملت le pantalon ديالي، قعدوا لي فيه quelques retouches، دوكا راني مع la veste. الفكرة صراحة تطورت بشويه، كانت فكره، من بعد تطورت الفكرة ثانية وفكره ثالثه، حتى خرجت في الفكرة الاساسية اللي حندير فيها التصميم النهائي. Du coup راني نخدم على la jupe، la technique هي difficile، حتاخذ لي وقت، mais حنغامر وان شاء الله نربح فيها التحدي. في التصميم ديالي راني خايفة على les fleurs. ماذا بيا نربح هذا ال challenge، علاه؟ عندي histoire من شغل منه. Bon، la tenue تاعي حنكون فخور بها، déjà من الاول كنت فخور بها. شغل حطيت فيها الاحساس ديالي، parce que علاه؟ تاثرت بزاف، donc نسيي كيفاش ندخل له الفرحة la tenue اللي راني نخدم فيها، شغل ينسى كاع المرض ديالو، ينسى la maladie تاعو، parce que علاه؟ كيما نقول لك شده في ربي. Après le passage تاع مسيو ريان classe، راني déprimée، حبط لي ال moral، راني بزاف خايفه. امين انسان يخدم صراحه، mais بصح كي يخدم يسرق كاع l'espace، دوزانو لهيه ودوزان هنا، ما خلى لي حتى طابله باش نخدم عليها، ننقص حتى وسيت له بلاصة بلاكا باش نعرفو، parce que يسرق بزاف، يدو خفيفه. ما مازال عندي شوية مشكل مع الوقت برك، انا هذا هو مشكلي دائما، بصح ça va، ان شاء الله راني في الطريق الصحيح. سمعنا انا. هي شكون راكم تستناو كاع؟ انا. شكون؟ واش كنت نقول لك؟ واش؟ Chaque épreuve وحدها، بالك انا واش تعرفي؟ انا je suis en train de faire de mon mieux, mais اي ما تقدريش تعرفي واش من موديل يعجب، قلت لك انا جاز ليا قال لي basique. Mais ريان ماهوش. Et après اذا هو premier اللي يشوف موديل تاعك يقول لك ماشي شباب، كيفاش الاخرين حيخدموا؟ Toi tu le trouves beau؟ عجبك؟ Oui، بصح ما تقدريش تعرفي. Est-ce que ما كملتيش، كي نكملو نعرف. بصح شفتك رفتي la robe. بصح هذيك كي شغل اللي تجي تحت برك. Les autres كملوا. دوك. دوكا راني مازالني بالعقل مازال ما كملتش. تما اليوم j'ai pas bien géré الوقت، ماشي ما جيريتش، انا تقلت لي مثلا je suis fatigué، je peux pas، راني ثقيل في الخدمة. L'idée تاع le design تاعي c'était une fleur ومن بعد une cape تجي فيها les pétales، تكون c'est une rose. Donc vu que المرا نشبهوها الورده، حبيت نلبسها ورده. Voilà، حندير une jupe avec une chemise بال satin، وحندير un petit gilet من الفوق، و la création حتكون فيها شغل Victorian style، حتكون بابيو هنايا، حيكون شابو معمر ب les fleurs. Designers، هاو كمل الوقت نتاع اليوم، يعطيكم الصحة على واش راني نشوف، وان شاء الله غدوه تفرحوني في ال runway. تفضلوا معايا. واش براءة، وين وصلتي الخدمة تاعك؟ هاني presque 50%، مازالت لي شوية. Ça va. La base قريب نكملها، بقى les détails. الفصاله c'est bon؟ Ça va، مازال ما فصلتش البابيون. وانتي؟ مازالت لي la fermeture و la veste مفصله، مازالها le montage. Très bien. Bien sûr décoration les fleurs هذوك هما en dernier. Très bien. كاش قهوة؟ Oui, s'il te plaît. دي عطيني الحمراء. ميرسي، صحيتي ورد. ميرسي. وانتي وين وصلتي؟ راني 30%، مازالوا les manches. نعرفك انت 30%، بعد تيجي الضربة الاخرى كلشي يندار في عندك les 50%، les 50% يديروا la dernière minute. وين راح تدخلي ال ruban تاع ال octobre rose؟ Oui، ما باليش كاع وين، بصح انا حبيته يبان vraiment. كبريه. انا حبيته par exemple هنا في الفولاغ تاعها، puisque le thème c'est déjà le foulard، donc انا حابة نديرو femme voilée. هنا هكايا. Oui. Et ça va, tu gardes la forme. Le ruban, je vais l'utiliser autrement. أنا حنديرو puisque les manches تاعي en genre de bouquet de fleurs. Oui, c'est plus fort. Ah, merci beaucoup. تعيشي. Je vois la vie en rose. صافي، حنديرو في peut-être في les manches comme quoi محكومين بال ruban. C'est une bonne occasion طاحتنا مع l'octobre rose. تفكروا la femme و les femmes cancéreuses، ما واحد déjà واحد نفكروا الناس اللي مازال ما داروش les radios، parce que لازم ينداروا. Presque ما كاش une famille في le monde entier ما كانش عندهم هكا. كاين، ماشي غير هذا، كاين d'autres cas. Voilà، انا ma sœur elle avait un cancer، elle avait leucémie، الله يرحمها. بصح le cancer du sein هو اللي héréditaire بزاف. Héréditaire. اخرين ما كي مش héréditaire. و risque même l'homme. Exactement. Même les hommes عندهم risque يحكمهم. Faut chaque fois. كيفاش حيكون غير لا غير le thème، c'est un thème vraiment noble. وجات لي في بزاف حاجات، femme voilée، l'octobre rose، les roses، تسمى كل شيء Femme. Sûrement femme, voilà. ان شاء الله نشوفوا les garçons واش داروا pour la femme. والله الخوف ديالي c'est que le message تاعي، راني خايف بالك ما يلحقش للناس، c'est tout. Mais الخوف تاعي باش نخرج ولا ما نخرجش، même لو كان نخرج وانا فخور بنفسي. دوكا راني هنايا، راني نخدم في le tissu اللي كنت حاب نابليكيه لهنا، يعني شغل رجع كيما راني حاب، c'est juste قعدوا لي كيما نقولوا اللمسات الاخيرة. هكا خير ولا بال vert pistache خير؟ Je préfère vert pistache, ton sur ton, parce qu'il est trop chargé. Donc بقى لي le chapeau هذاك كيفاش نبلاصيه وكيفاش ندير لها le voile هذاك باش يدخل داخل la tenue ما يبانش. تانيك حبيت نبين باللي le violet اللي كاين تحت le tulle travaillé تاعي نبينو في ال foulard. Normalement ما بقاليش بزاف بزاف، mais لازم نصيب quelques astuces باش ندير هذاك le volume تاع le bas تاعي اللي درتو comme si une fleur، حبيت le même effet. مازالت لي شوية خدمة بزاف، mais راني حاب، راني فرحان parce que راني حاب نكملها وراني مستريسي en même temps. صراحة ما بقاتليش بزاف خدمة في التصميم تاعي، ما بقى لي غير نخيط les fleurs naturelles على la création. Je pense que c'est l'étape la plus difficile في كاع le parcours تاع la création. واش هاد الابداع؟ هذا هو هذه يعني كيما نقول لك هذه la touche اللي انا حاب نزيدها في الموديل تاعي. حبيت نغاردي la simplicité في الموديل تاعي. Par contre j'aime bien parce que انا نحب في les créations تاعي نحب نسيي انا نكريي le tissu. يعني عطي على الخيشه هكذا لا؟ Oui bon هي خيشه en même temps grillage parce que انا كي دخلت لل jardin d'essai الحامه يعني شفت بزاف les fleurs شغل محطوطين في un grillage، donc j'ai pensé باش نخدم un grillage بال tulle، après نسيي نحكم des petites fleurs هكذايا ونسيي ندخلهم. Par contre حبيت ندير عفايس هكا ونخرجهم شغل يولوا en relief comme ça. Mais ماشي بزاف. ماشي بزاف oui، non هذه كبيرة من بعد. امين عندك شحال وانت تلعب على السيف في الخدمة؟ هاد المرة j'ai bien aimé واش تخدم. Oui هذاك واش راني حاب شغل كيما نقول لك. يعطيك الصحة. المشكل اللي واجهني باش نطلع la tenue تاعي على باليش اذا انا ما قسمتش وقتي bien ولا الوقت ما كفانيش. احكي لي وين دوكا حاب تدخل ال challenge تاع اوان؟ رايحة نخدم على la veste ولا ب les fleurs على la ceinture. صح. وزيد نخدم هنا un côté parce que ما يكفينيش الوقت. Mais les fleurs اللي راهم في ال challenge وين راهم؟ Les fleurs هما اللي لازم نكمل la doublure تاعي باش نقدر نبدا المونتاج تاعهم. صح، معناها يولوا عندنا des fleurs طبيعيين ونزيدو ندخلوا معاهم ال challenge تاع اوان. تاع اوان كلش ça travaille لهنا. شوفي هي فكرة راها عجباني، mais على بالي بلي الوقت ما كاينش. La veste مازال ما طلعتش، la finition تاعها، البونطالون مازال ما كملش من التحت، راك تخدم بزاف عفايس مع بعض، نخاف ما يطلعش كامل ال modèle. L'idée تاع الكلوش اللي حبيت نزيدو عجباتو، بصح كان خايف ما يكفينيش الوقت، كان خايف بزاف ما يكفينيش الوقت. Bon انا لاحظت تاعي لي presque finie، كملت le pantalon، كملت le haut، كملت la traîne اللي طايح، قعدوا لي غير les fleurs و la finition. Avancé في la création تاعي، كملت presque كاع الخياطة. D'accord. لحقت l'étape تاع نخيط ونلصق les fleurs على la création. La jupe عجبتني بزاف باش تزيد تكمل هاد les motifs كامل. Voilà حنكمل كاع، حنخدمها بهاد la même technique. Bon حنزيد نعمرها كاع les fleurs tout autour وحنخلي لها هاد les petits détails. يكفيك الوقت هكذا؟ نلصق même des petites pétales هكا تاع les roses هكا. Bien bien. La jupe عجبتني. احكي لي برك على ال challenge تاع اوان. Voilà غير هنايا برك. راهو هنايا ونديرهم comme des nœuds هنايا. Mais لهنا راهم مخبي. Mais bravo على الخدمة اللي راني نشوفها لتحت. Merci. Bravo. استاذ اطلس هو من الاول كان مقتنع به ملي كان كروكي، ملي كان رسم عجبو، من بعد كي حطيت les manches. مدام سعد يعطيك الصحة، الخياطة ما عندي ما تسحقيش نشهد لك بها. الموديل اللي راه شوية مخوفني، بالك مازال ما طلعش. La manche ماشي حاجة سهلة باش تندار، اسمها هي volume وزيد الطول تاعها قد طول la veste، ماشي سهل باش تمد هذيك التنيات وهذاك le volume هذاك شوية صعيب. Chacun son style et chacun كيفاش دار le style ديالو. Je trouve les mon style vraiment différent par rapport les autres. تما كنت حسيت اوه واو. الفوق درت له هدايا، c'est bon كملتو، قعدوا لي les fleurs نعمرو كامل ب les fleurs. و par rapport à ça راني حاب ندير le signe تاع اكتوبر. D'accord. Mais نحطو لهنا في الحاشية في وسط les fleurs. معناها يولي pince هذا ما كان. Oui parce que ما كاش وين نقدر نحطو parmi la tenue. عندك بلايص، زيد خمم برك. نزيد نخمم مليح، خلاص صافي pas souci نزيد نخمم، c'est noté. وراهو ال ruban؟ ال ruban راك مخض ولدي. مخض الله صح. Bon داولي دوك منال ديتي ال ruban؟ هاوليك c'est bon. سي نحكيو على ال challenge تاع اوان، وين حاب ديرو؟ وين راك تشوفه؟ Bon انا beaucoup plus راني حاب ندير بزاف le signe هذاك parce que c'est le but logique. بصح باش يكون غير pince هكذا محطوط دخله في la création. في la création d'accord OK. ماشي juste غير نحطوه برك. Designers باقي لكم 10 دقائق، اكتيفيو. المنافسة راني نعيشها بطريقة صعبة جدا، اي صعيبة même على النفس تاع الانسان، كيفاش هو يواجه لجنة التحكيم كل اسبوع و la fatigue، 8 ولا 10 de travail، بتواجه لجنة التحكيم تقول لك ما عجبنيش، وتقول لك c'est quoi ce défaut، وتقول لك هاد la couleur ما عجبتنيش. c'est vraiment difficile للنفسيه تاع الانسان. التركيب تاعهم مش راح يكون افقي، افقي بصح بالعكس ما لتحت. خفتي يطيحوا. designers باقي لكم 5 دقائق، activez. Designers ما رانيش نشوف الورد بزاف في ال design تاعكم، activez. Les derniers moments avant le runway دايما يكونوا stressants parce que même عفايس اللي ما شفناهمش au début يبانوا. Designers جا الوقت ونقول لكم حط كامل واش راهو في يدك. 3 2 1، كمل الوقت. ورد كمل الوقت. سعاد، امين، فارس حط واش راهو في يدك. C'est bon كملنا. يعطيكم الصحة وإن شاء الله نشوفوا خدمة شابة في ال runway. Good luck. كويس. مشاهدينا الكرام مرحبا بكم، لي شرف نرحب بكم في قصر الثقافة مفدي زكريا لهذا العرض الرابع. Designer أهلا. أهلا بك. يلا نرحبوا بلجنة التحكيم. أميرة ريا الضيفة تاعنا. أهلا. لي الشرف يعني معكم اليوم. مرحبا بك. مريم عبد اللطيف المصممة المعاصرة. وكريم عكروف أفضل مصمم في العالم العربي. مرحبا بكم في الغنوة. الهدف كل مصمم انه ينقل رسالة ب la création تاعه باش يحافظ على مكانه في المنافسة. بصح ابداعه مرة تخليه يكون in ومرة تخليه يكون out. طلبنا من ال designers يقدموا ازياء للنساء المتحجبات ويكون فيه ورود. هذا ال runway الرابع راح يكون اعلان الحب لجميع النساء. يلا بسم الله. Bon, انا بزاف fier بال le modèle اللي درتو parce que خرجت كيما كنت حاب، كنت fier de moi، genre vraiment حسيت ب la fierté، حسيت هذاك le feeling اللي كنت حاب نحسو في ال runway، شغل حسيت هذاك الشعور اللي كنت حاب نحسو، كنت حاب نحس هذيك اللعبة تاع oui اني درت le modèle اللي كنت حابة وقلتها مع روحي الحمد لله. دخلت الموديل تاعي، après شفت هكا le modèle تاعي j'étais fière، y avait pas de défaut، le mélange entre le style شوية enfantin و le style mature et Yves Saint Laurent جا bien. هاد الخطرة par contre ما شفت والو، قعدت concentrée sur ال mannequin تاعي كيفاش راهي تمشي، la démarche، les poses et tout، donc ما كانش عندي الوقت باش نخزر في ال jury ونشوف la réaction تاعهم. Stress، كاين stress مع دوك منعرف لجنة التحكيم كيفاش تجوجي les modèles على اي اساس، finition ولا la créativité. انا بالنسبة لي la finition كاينه، انا هذه هي اللي مبازي عليها بزاف، و la créativité ان شاء الله كاين. صراحة انبهرت ب la tenue تاعي فوق ال podium، genre je suis vraiment satisfait بها، فرحت en la voyant تمشي في البوديوم. شفت بلي l'accessoire تاع le chapeau زاد في النص، même les finitions كيفاش بانوا في ال podium، c'était magnifique. Même le plus important, c'est la technique اللي خدمتها في la jupe، كيفاش استعملت les fleurs, c'est le plus important، كيفاش استعملت les fleurs في la jupe, donc c'est le truc le plus satisfaisant. Non seulement ماشي موالف نخيط تصاميم نسائيه وطلعت une pièce féminine هكاك طالعه avec une traîne, avec une bonne chemise، فرحت بزاف بها. كي كنت نشوف la tenue تاعي تمشي في ال runway كنت حاب نوقف نروح لعند la tenue تاع مع المانكان تاعي ونمشي معاها، vu que شغل كنت j'étais vraiment fier ب le modèle تاعي و beaucoup plus، يعني كنت فخور بنفسي، كانت عندي واحد la confiance في روحي بزاف، وشغل tellement j'étais fier de moi، يعني شغل كنت بزاف فخور بنفسي، يعني même les jurés قعدت نشوف باللي le modèle تاعي شغل راح يقولوا صح واو عليه. كي كنت نشوف la tenue تاعي تمشي في ال runway شغل ما كنتش فرحان بزاف، autant ما كملتش الخدمه تاعي juste كيما كنت حابها من الاول. La vaseline ما لصقتليش على ال satin bien وخلاص لي الوقت باش نزيد نعاود، alors dommage ما كملتش واش كنت حاب. بانيكيت كي كانت المانكان تاعي تمشي فوق ال podium parce que طلع لها le cloche هذاك اللي زدتو، طلع لها شويه، خفت ينتبهوا لجنة التحكيم الحاجه هذه ويقولوا باللي لباس غير محتشم ولا. Sinon j'étais contente surtout les plis creux هذوك اللي فيهم les fleurs et tout، فرحت ب la création تاعي parce que عييت عليها. يعني فرحت، je suis fière de moi، يعني فخوره بالموديل تاعي، و c'est toujours un plaisir نشوف les modèles تاعي في Project Runway الجزائر. ما نخزرش les jurés في ال runway parce que نخاف يحبط لي ال moral، en tout cas pas في ال passage تاع المانكان تاعي، في ال passage تاع les autres نشوف les jurés، بصح في ال passage تاع المانكان تاعي je préfère ما نشوفش. أنا دايماً في البوديوم نركز على لجنة التحكيم أكثر مما نركز على التصميم، parce que التصميم déjà شفته، وهاد المرة malheureusement حسيت إنه les réactions ما كانوش بزاف ملاح، يعني ما حسيتوش عجبهم assez كيما المرات اللي فاتوا، so هاد الحاجة شوية ضايقتني. يعطيكم الصحة، نورتونا ال runway. Merci. كل designer عطانا نظرة جديدة لل modest fashion. اللجنة شافت، ميزت، ودوك جا الوقت باش تجتمع وتختار شكون اللي راه in وشكون اللي راه out. ابقوا معنا مشاهدينا الكرام، نرجع لكم بعد الفاصل. لجنة التحكيم عزيزة. اليوم غادي تقولوا لي اش عجبكم اش ما عجبكمش في التصميم تاع ال designer تاعنا. ونبدو فارس. La tenue de Fares, je verrais par exemple une star. Festival السينما، تغني، تقدر تلبس la tenue de farce، ماشي عروسه، mais هذاك le côté artistique تاع شوية الهبال اللي هي تحب حاجة خارجه من العادي، فارس. Donc نقول له يعطيك الصحة فارس. قولي اميره، شو عجبك في التصميم تاع فارس؟ La tenue تاع فارس عجبتني parce qu'il a respecté le challenge، ال modest wear، يعني لباس محتشم، واستعمل الورد وال ruban استعمله بطريقة ذكيه. La touche تاع ال ruban عجبتني في la tenue ديالو. النقطة اللي ما عجبتنيش هي انه كثر بزاف من الورد. وانت يا مريم، ايش رايك في التصميم تاعك؟ Cette fois-ci، انا المرة اللي فاتت قلت له اخرج من la zone de confort تاعك. خرج. خرج هو، بصح il n'a pas oublié ال patchwork، يعني عطى اللمسة نتاعو اللي هي نتاعو، عرفته انا بلي هو، mais c'était d'une autre façon et c'est ça، c'était ça اللي نحب عليه. دروك نروحوا لمنال ومريم، راني باغيتك تقولي لي شا عجبك وشا ما عجبكش في ال design تاعها. Alors اليوم منال، malheureusement ال design ما عجبنيش. Il y avait déjà, c'était très ancien comme modèle. Deuxièmement, on n'a pas respecté le challenge اللي هو كان normalement المرأة محجبة، ونشوفوا la veste شوية كانت قصيرة من le dos، plus même la coupe تاع le pantalon، il y avait des problèmes de finition et tout, un décalage, même les fleurs, même c'était pas du tout moderne. Donc أنا منال اليوم وما كاينش حاجة عجبتك في ال design تاعها؟ الحاجة اللي تقدر تفوت مع منال c'est l'harmonie de couleurs. وقولي اميره، انت ايش رايك في التصميم تاعها؟ Alors, pour Manel, les couleurs c'est beau. يعني الابيض مع الوردي الفاتح c'est beau، تقدر تماريهم مع بعضهم، لكن هي واش خيرت؟ شغل دارت الخمار و le haut بيوضه ولتحتها rose، alors que شغل c'est démodé هاد انك تماري le foulard مع le haut، شغل généralement il faut casser. الحاجات négatives في le modèle اللي دارتو c'est les fleurs، كيفاش حطتهم كانوا مزربعين، شغل y avait pas une harmonie فيهم، pas d'éléphant مع الفوقاني تان هكذا. Donc voilà, et le ruban مانيش نشوف فيه، يعني في challenge شغل n'a pas respecté ni la tenue modeste ni le ruban. منال منال، انت يا كريم؟ C'était une catastrophe. Les finitions ما عجبوكش؟ La finition, ماشي غير la finition, la coupe، ما كان décalage، ما فهمتش، ما عييت نسي نفهم، ما قدرتش نفهم. C'est dommage, c'est vraiment dommage. Au moins فرحوني بامين، اش رايكم في ال design تاعه؟ قولي لي اميره. Pour امين، عجبني الموديل اللي خيرو، les finitions، يعني تحسي هذوك التفاصيل انه خدا وقته وخدمهم، يعني شباب. ما عجبونيش par contre les couleurs، حسيت بزاف بزاف فاتحين، و la touche تاني الورد ما كانش متناسق مع la tenue. Donc mais عجبني بزاف le modèle et les finitions تاعو، il a respecté le challenge، و le nœud، الحاشيه، يعني استعملها بطريقة raffinée، يعني بطريقة ناعمة جدا. وانت يا مريم؟ Alors انا امين، le modèle نتاعو عجبني. Déjà انا نحب le travail sur un tissu، معناتها ال fabric manipulation، tissu نخدموا عليه، حنا نبتكروا القماش. Donc j'ai vraiment aimé le travail نتاعو. J'ai trouvé au contraire que les couleurs، انا j'ai aimé les couleurs شابان مع la couleur، انا نحب هكا يكونوا هاديين ويكونوا des couleurs pastels. عن par contre كنت نفضل انه يدير ورود من نفس le ton de couleur، كان حتكون une pièce très très chic. انت يا كريم، عجبك ولا لا التصميم تاعك؟ Si، انا لو كان جاو كامل اليوم هكذا كيما امين كان رانا فرحانين. Oui, on aurait été contents. هذا هو الابداع. En plus هاد la tenue اي مراة جزائرية متحجبه تقدر تشوف روحها وتلبسها. Donc امين نقولوا يعطيك الصحة مرة اخرى. يعطيه الصحه. دروك نروحوا عند ميسا والتصميم تاعها الاحمر. كريم، قول لي شو رايك فيه؟ واش نقدروا نهضروا على ميسا؟ نقدروا نقولوا بلي la tenue تاعها، يعني كي تشوفيها هكذا les couleurs متناسقين، mais ما كاش حاجة كبيرة كبيرة يعني في la tenue، mais نقول لها الخياطة تاعها مليحة. وانت يا مريم، شو رايك في التصميم؟ Alors pour Meissa, la tenue تاعها كانت vraiment safe. C'est un modèle déjà vu و basique. Basique. وانت يا اميره، قولي لي. Alors pour ميسا، عندي كما يقولوا mixed feelings، عندي مشاعر مختلطة على la tenue اللي دارتها. اللون اللي خيراته ما كانش موفق بزاف، اللون كان احمر والخمار احمر، كلش احمر. التقنية اللي استعملتها شغل قديمه، بكري كانوا يماريو كلش مع بعض، mais n'a pas cassé، يعني الورد استعملت بزاف. الحاجة اللي عجبني فيها الموديل شباب. خيرت موديل شباب، finition عجبتني رائعه. Voilà، donc هذه هي، mais الورد كثرت منه بزاف هنايا. حسيتها شغل style turc، حسيتو لبس تركي اكثر. Même لفه الحجاب دارتها، لفه الخمار عفوا، دارتها style turc. وليد، شفتكم في ال runway ما كنتوش اميره، راني حاسه كيف غتقولي لي، قولي لي رايك. يا وليد يا وليد، واش يا وليد يا وليد، واش D'ailleurs, Walid, je vais lui dire ça. عنده le même presque modèle. من نهار اللي بدا، si. عنده la même découpe, oui. دايما une robe ولا عفسه cintrée près du corps et دايما des manches comme ça longues. الاخر دايما avec، il travaille le haut avec حاجه، je me souviens في المره. انا قلت كي داير une combinaison avec une cape بالك يعجبكم اكثر من شوفي الموديل، يعني شباب كي دار سروال، دار la traîne هذيك هنايا طولها بزاف. يعني نهضروا على الموديل، اللون غير موفق لانه الابيض وال rose fuchsia واليدين rose fuchsia فكرني في كي خرج الحجاب، كانوا كلش قصير، يلبسوا بزاف هذوك les manches لهنايا، alors que كنت نكره هذيك la période. الحمد لله خرجنا منها، عاود رجعتنا ليها يا وليد. لكن الموديل شباب، turban كان شباب، لكن الالوان، finition ثاني ما كانتش. كي طلعنا شفنا ال finition كان شغل خلاها غير surjet هنا، خلاها مقطعه، ما خيطهاش. Voilà. هذا الموديل، مريم، قولي لي رايك في ال design تاع براءه، parce que اني حاسه على بها قلت لك انت الاولى. راحت عليك يا براءه. براءه، je suis choquée parce que مش من براءه. براءه عودتنا على حوايج simples، élégantes. يعني دركا ما عرفتش، chaque coin درت له un détail. Le vert pistache ما نعرفش علاش استعملاتو، الورود بطريقة بزاف chargée، l'harmonie de couleurs ما كانتش موفقة فيها et trop d'informations. Non، c'était pas du tout chic le style تاعها. كنت حتى انها زادت سله ورد مع la زدت، voilà، يعني ما كفاهاش ب le tulle. يعني كريم، قول لي ايش رايك في والله براءة، pourtant انا يعني من parmi المحبين تاع براءة، mais اليوم je suis choqué. Je crois qu'ils doivent encore une fois l'harmonie des couleurs، la création كثرت. نقدر نقول لل designers عندكم نهار، ما تكثروش. هنا كاين الاخضر، كاين الاحمر، كاين الابيض، دارت le nœud et en plus انا j'avais pas aimé la découpe، c'était trop large. براءة، je suis déçu، voilà. اميره، قولي ايش رايك في les finitions تاع براءه؟ Alors، pour la tenue de براءة، شوفوا، انا حسيتها باللي واش imaginات داخل راسها كان mieux que واش خرجت. يعني كاينه، حسيت بلي كانت حابة تلحق رساله، mais بالك هربت لها، كما قال الوقت ما كفاش وكامل. ان شاء الله les prochains looks يكونوا ما خير، design يكونوا ما خير. اليوم في ال runway مانيش فرحان بزاف التلاميذ. مانيش فرحان بهم كاع par rapport les semaines اللي قبلوا. On est très déçus، vraiment déçus. Est-ce que راهم عيانين؟ Est-ce que راهم fatigués؟ عبالك la haute couture c'est un métier. لا حبوا يكونوا des stylistes، des designers، لازم تكون عندهم هذيك البصمة اللي يحوس عليها الناس. L'harmonie des couleurs est très importante، لازم يقراو عليها. اليوم ما فهمتش انا في العرض تاعهم واش حابين يديروا، les couleurs اللي ما عندهمش علاقه، c'est dommage. ان شاء الله peut-être هاد تاع الورد، le défi جاهم واعر، جاهم واعر. Peut-être كان كمصمم لو كان عطاوهولي تاني جا واعر شويه. ورد يكون عنده هذيك la touche تاعو، ماشي يرفدوا الورد ويعمروا، c'est pas ça un créateur. Un créateur يقدر يحط ورده هي هي le charme، et donc je suis très très déçu اليوم منهم. ان شاء الله خير، ان شاء الله. يعطيكم الصحة على هاد la délibération. غنعيط les candidats ونقول لهم رايكم. Designer، اللجنة اجتمعت واختارت أقوى وأضعف مصمم في هذا التحدي. شكون راح يكمل المشوار الأسبوع الجاي وشكون هيدافع على تصميمه باش يقنع الحكام؟ فارس. مروه قالت فارس حيواجه لجنة التحكيم، حكمني الضحك. وليد. Je suis fier بواش درت، شغل بصح بزاف عجبتني و genre حسيت ب la fierté. امين. الاحساس تاعي في هذا التحدي، ما رانيش خايف من لجنة التحكيم. منال. القرار تاع لجنة التحكيم اليوم ما رانيش بزاف متوقعة حاجة كبيرة منه، ni positif ni négatif، parce que اللي جاب لي ربي les podiums اللي فاتوا كانوا خير. Designers، قعدوا معايا، كلمة باغي نقول لكم حاجة. Donc نقول لكم مساء الخير. على بالنا بلي راكم عيانين، vous êtes fatigués. الابداع يلزم له وقت، يلزم له تفكير. Mais اليوم ما على باليش، ما باليش runway c'était ما vraiment on n'est pas contents منكم بزاف. كاين اللي عجبونا، كاين اللي ما عجبوناش، mais en général في la haute couture دائما نقول لكم فيه des codes، كاين des codes، les codes، l'harmonie des couleurs، faites très attention. هذا عرفوا كيفاش تمزجوا les couleurs، c'est la base. En plus اليوم le défi عطاو لكم انتوما تخيروا le tissu، donc اساس المبدع هو كي يدير حاجة القماش بهذاك اللي يحس يدير به ابداع. Donc ان شاء الله السمانه الجاية اللي يقعدوا معنا يكونوا احسن، parce que vraiment on vous aime et on a envie que تمدوا plus que ce qu'on a vu aujourd'hui، parce que اليوم vraiment ماشي حنا وحدنا، كاين جمهور ثاني يشوفكم والجمهور يحاسبكم ثاني، ماشي غير حنا. Essayez de faire un effort. شكرا كريم. Designers اللي عيط لهم قعدوا معايا في ال runway، اللي بقاو نتلاقاو السيمانة الجاية ان شاء الله. تفضلوا. امين تفضل. شوفوا نوصيكم من دوك السمانه الجاية اذا طلعوا لي وراسكم وتبشروا فيها. من صرف زينو كيما شوف اذا كنت هنا انا هاد البلاصة spéciale باش ننجم. كي كنت مقابل اليوم les jurés ماشي كيما الاسابيع اللي فاتوا، شغل اليوم كانت عندي واحد la confiance في روحي بزاف. اولا نقول لك يعطيك الصحة. عايشك. برك فهمني في حاجة. علاش خيرت هاد الالوان في هاد la tenue؟ La tenue هذه عندها يعني زوج عفايس بالنسبة لي، ترمز لزوج حاجات. الحاجة الاولى هي اللي هي الشخصية ديالي، والحاجة الثانية اللي هي الروح تاع الام ديالي. Donc les couleurs اللي خيرتهم، خيرت le rouge et le blanc. علاه خيرت le rouge et le blanc؟ Parce que pour moi يرمزوا للحب والسلام، والام الروح تاع الام تتمثل في الحب والسلام بالنسبة ليا. Donc على بها حبيت نخلي غير les couleurs، نخير غير هاد les couleurs، يعني le rouge et le blanc على حساب الرموز ديالهم. Sinon على الشخصية ديالي واش هي، donc كي نشوفوا لهنايا نشوفوا comme un grillage، par contre نشوفوا des petits nœuds، عقد. هذوك العقد يعني الصعوبات اللي ولا انا نقول لك parce que la couleur هذه ال rose اثرت فيا بزاف في حياتي، يعني شغل مع la maladie تاع ma mère، تاني elle était malade ب le cancer، vu que je suis le fils unique عندها، شغل à certain moment شغل la couleur هذه كانت حتخليني نحبس كاع المسيرة ديالي. Donc خليتها تتمثل في عقد. Donc هاد العقد انا pour moi يرمزوا لي الصعوبات اللي واجهوني في حياتي. Donc على بها خليت le grillage ديالي وعقدتهم ب le ruban rose. Sinon la technique هذه شغل انا généralement نحب نعطي une touche لل modèle ديالي، نحب نسيي نعيا عليه. Donc هنا حبيت نكري انا le tissu اللي نخدم به، vu que ما كانش عندي les matières vraiment. حبيت هذاك le tissu انت اللي كريتو؟ هذا oui. كيفاش كريتو؟ خيرت deux trois couleurs تاع tulle، je l'ai plissé. Bon خدمت une base اللي خدمت عليها بال tulle، après je l'ai plissé وسيت نكروازيهم comme un grillage. برافو، هذا هو الابداع. برافو برافو، قنعهم قنعهم. Sinon pour le volume هدايا avant كنت حاب ندير هكذايا. علاه؟ Parce que كيما قلت لكم les couleurs هادو لهم هنايا c'est pour moi c'est الروح تاع الام ديالي، donc حبيت نبروتيجيها في قوقعه، c'est pour ça كنت حاب نديرها هكذايا. Donc après قلت je préfère نوري les couleurs هادوما باش نبين للناس les couleurs هادو واش يعنوا لي بالنسبة ليا. يعطيك الصحة امين، وبالشفاء على يماك ان شاء الله. عايشك، ميرسي. صحيت امين. كل الامهات. دوك شكون؟ وليد كرسي دوك. وليد تفضل. بالنسبة لي نقدر نقول بالتصميم ديالي اقوى تصميم ما بين التصاميم الاخرين. Alors وليد انا عندي une question. Ouais. Par rapport aux finitions. كان عندك وقت، donc نحب نفهم انت كي عاد عندك الوقت علاش ما عملتش حاجات au moins تكون correctes؟ Bon دوك نبدا نفهمك على finition. Tout d'abord ركزت beaucoup plus على le design تاعي، tellement ركزت على le design تاعي مد لي une fatigue morale، une fatigue اللي نسي نخرج نكري عبساي تكونوا satisfaits بها. ما بيتكم مديتوا لي des remarques avant باش نخرج من comfort zone ديالي، وثاني كنت داير في بالي بلي la finition شغل tellement الوقت محدد elle est pas assez importante les détails، parce que la finition تلقى des petits détails اللي ماهمش finis مليح، بصح le tout شغل c'est bien، c'est cool. تما درت كاع اللي عليا باش en même temps je suis vraiment fatigué. Ça, c'est un autre problème. Donc انا نحبك تركز اكثر على chaque détail est important في الخدمة تاعنا. و je veux aussi نقول لك على الورد كيفاش حطيته. انا الورد عجبني كيفاش حطيته. Merci beaucoup. Bon, انا كي كنت صغير تربيت عند ماني. Bon, تربيت عند ماني pendant 16 ans، انا مربي غير عندها حتى توفات الله يرحمها. كي كنت عند ماني كان عندها un jardin اللي فيه بزاف les fleurs. تسمى كي كنت صغير كان j'ai l'habitude نحي les fleurs ونحطهم comme في les chapeaux. تسمى كنت نخدم لها، هي تلبس بزاف les chapeaux ma grand-mère. تسمى كنت نحي كاع دوك les fleurs نحطهم. غير شفت les fleurs déjà فرحت في ال challenge. ميرسي وليد، يعطيك الصحه. يعطيك الصحة وليد، تفضل. صحيت. وليد، عجبتهم la cape، بصح les finitions دارت له la remarque، بقات قلبتها. هو il aurait pu يفهمها، فهمتي؟ Il aurait pu يفهم calmement، يقول لها كنت حاب نزيد صوالح لا بيها حبست، كنت نخمم ولا ما قدرتش ولا Exactement. ما حبيتش نفسدو. خفت. ايه، كنت نجري parce que كنت حابة نزيد une autre pièce. كان قادر يفهمها حاجة هو. ولا كان قادر يقول درت حاجة ما عجبتنيش، ما درتهاش، كنت لاتي. Non, و même كان كان عندك الوقت. منال. دوكا كاين explication خرافية على هذه نقطع عدلها. مساء الخير منال. مساء الخير مسيو كريم، ça va؟ Déjà كي تشوفي، يعني نشوف un décalage في ال pantalon. De quel côté؟ شوفي côté droit، côté gauche، ماهمش كيف كيف. فهميني la tenue تاعك هذه، est-ce que راكي حاسه روحك في le challenge اللي demandيناه لك اليوم راكي متوفقاتو؟ Est-ce que راكي حاسه la tenue تاعك elle est réussie؟ Je peux pas comparer, mais j'ai fait beaucoup d'efforts, j'ai travaillé sur ça. On oublie les efforts, on parle de travail. تسمى لو كان عندي plus de temps, plus de j'aurais mis devant vous حاجة ما خير. إما لو كان كي تشوفوا روحكم هكذا ما عندكمش الوقت، essayez des tenues plus simples باش تقدروا تجيريوهم. سامحني كريم، اذا نقدر نضيف اضافه، انه كان عندكم نتوما الاختيار تاع ال tissu تاع القماش، خيرتي قماش صعب اللي هو ال brocart، و même les couleurs كيفاش mariيتيهم، درتي نصف الفوقاني ابيض، نصف التحتاني rose. علاش خيرتي هذا القماش؟ Parce que ce mélange يخرج bien. D'ailleurs, vous portez les mêmes couleurs. Non, كيفاش درتيه، ماشي على كيفاش mariيتيه. انا le coordonné des couleurs ne me choque pas. Non, parce que le mélange de couleurs, je trouve que c'est cohérent. À part ça, le reste, je vous ai expliqué. J'ai pas eu assez de temps et j'ai fait de mon mieux. En tout cas, je voulais passer un message. Je sais même pas est-ce que لحقكم. C'est quoi le message؟ C'est l'espoir. Derrière chaque حاجة ماشي مليحة، on peut voir حاجة اللي تكون مليحة. Les fleurs, c'est le symbole تاع l'espoir. Les fleurs, vous trouvez que راهم في بلاصتهم هنا في هاد la tenue؟ Monsieur Karim, je ne peux pas dire ça. Je suis devant vous pour entendre d'ailleurs votre Non, mais moi, autant que انت، est-ce que عجبك هاد الخدمة؟ La question اللي posيها لك autrement. يعني كي راضية على الخدمة؟ راضية على الخدمة تاعك؟ ما رانيش راضية à 100%. Très bien. يعطيك الصحة. يخ عليها، قالت لها كي راضي، قالت لها درتي نص rose ونص blanc. كي قالت لها bien sûr، انت انا كي لابسه rose blanc. قالت لها الاميره، قالت لها ايه، قالت لها ما كي لابسه ال rose. انا je suis choquée. فارس يعرف يهضر بصح. اه، فارس يعرف يفهم. بعد ثاني فارس كون ماشي منال، اقسم بالله غير هذه معايا لبسه قاعدة بيا جنان فوق راسها، والله العظيم، وزاد عمرها، زاد عمر لها هذوك الشطب. جنان فوق راسها. فارس. اهلا. فارس، يعني مبدع ما شاء الله عليك. ميرسي. اختيار تاع الالوان تاعك كان موفق جدا. انا سؤال اللي يقول انه الورد، استعملت بزاف الورد، علاش؟ Sincèrement, le dosage تاع les fleurs, c'était à fur et à mesure. En mettant les fleurs sur la robe, اللي كنت نحب نزيد حتى وين شفت ال visuel était beau باش حبست. Sincèrement, عجبوني كيفاش حطيت les fleurs، le choix de couleurs، كيفاش ال multicolore كيفاش حطيته، donc c'est ça علاش. يعطيك الصحة. Bravo, parce que moi j'ai aimé Merci beaucoup. le design تاعك، l'harmonie de couleurs, dans les choix de couleurs. Et j'ai vraiment aimé que انت حسيتك هذه المرة خرجت من la zone de confort تاعك. Tu as pris le conseil تاعنا en considération. انا بحرتني. C'est exactement. هذا كنت حابب انا ما بحرنيش. Et j'ai aimé plus parce que انا كي عطيتك le conseil la dernière fois، قلت لك اخرج من la zone de confort، كنت خايفة انك تسيي دير حاجة complètement différente وتخرج من le style نتاعك وتضيع. Justement، خدمت على ال conseil تاعك. انا عجبني انك. رحت في ال concept. En laissant ma touche aussi, c'est ça exactement la touche تاعي. Et c'est ça. فاجاتنا، وهذا هو الابداع اللي رانا عليه ونحوسوا عليه، نحوسوا des gens هكذا كيما انت و d'autres اللي اليوم كانوا تاني. Vraiment يعطيك الصحة فارس. ميرسي. بارك الله فيك. Bon، فارس هو ال deuxième meilleur. لا، deuxième meilleur نفس الكلام فارس. Parce que بدل le style تاعو pour la première fois، دار حاجة féminine و il a réussi. بقاو معايا ربع designers يمثلوا الأقوى والأضعف. لجنة التحكيم خدت قرار الآخر، ومصمم واحد راح يكون رابح في هذا ال challenge ويتحصل على حصانة الأسبوع الجاي، ومصمم واحد راح يكون out ويغادر المسابقة. المصمم يربح التحدي تاع اليوم ويتحصل على حصانة الأسبوع الجاي إن شاء الله هو فارس. مبروك، مبروك عليك فارس. وصراحة كنت نستنى امين باش انا. شو راك تحس؟ قول لي. Je suis vraiment heureux, أني فرحان. Le point le plus important, c'est que le fait que c'est la première fois نخيط تصميم نسائي 100%، هذه الحاجة تشجعني باش نزيد ندخل في تجربة جديدة وين نزيد نتجرأ أكثر في التصاميم النسائية ونبدا مرحلة جديدة في حياتي إن شاء الله. إن شاء الله. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة. مبروك عليك. Merci merci. مبروك عليك، تفضل. شكرا. نتلاقاو السيمانة الجاية. راني نمد في كل تحدي، راني نمد اكثر واكثر باش يزيدوا لجنة التحكيم ينبهروا بخدمتي، واني حاب vraiment نفرض فارس واش يقدر يدير، نفرض que même un homme il pourra créer، ماشي برك la femme qui peut créer في ال domaine de la couture. انا نسلم عليك، ارواح ارواح، نسلم عليك بالبركه، ارواح. ال designer الثاني اللي غادي نتلاقى به السيمانة الجاية ان شاء الله هو امين. مبروك عليك امين. Amine, أنا j'ai vraiment aimé le design تاعك، كان vraiment chic، le travail تاع اللي عملته بال tulle c'était vraiment recherché. Donc أنت وفارس كنتوا presque في نفس المستوى، ولكن فارس parce que كان أكثر جرأة. Voilà، يمكن ال design تاعك تلبس اكثر من تاع فارس، وان شاء الله بالشفاء على votre maman، ان شاء الله ربي يحفظها. يعيشك. الصحة، بارك الله فيك. برافو، يعطيك الصحة امين. صحيت، تفضل. خرجوا وليد. بقاو معايا زوج designers يمثلوا الأضعف، وليد ومنال. اليوم واحد فيكم ما قنعش الحكام للأسف وراح يغادر المسابقة، وهذا ال designer هو ولا هي منال. للأسف منال. Ok. C'était une expérience. C'était une expérience. بارطاجيت بزاف حوايج ملاح لهنا وتعلمت حوايج بزاف. ان شاء الله منا البيبان يتفتحوا عليك. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. Merci beaucoup. ان شاء الله، merci à vous. راح تنجحي في المسيرة. Bonne continuation à vous aussi. Merci beaucoup. منال، على بالي حتنجحي في المسيرة ديالك كما قلتي، la pression هاد الامور انت متعوده انك تخدمي على رواق كما يقولوا. ان شاء الله نشوفوا منك، نسمعوا لك باللي درتي انجازات كبيرة ان شاء الله وعظيمه، وربي يوفقك حبيبتي. شكرا. يعطيكم الصحه، merci beaucoup. J'aurais aimé لو كان كملت، mais هذه هي اللعبه، هادو هما قوانين اللعبه. الله غالب، ما حالفنيش الحظ، البقاء للاقوى في chaque challenge. Alors وليد، هذا الانذار الثاني، c'est le deuxième avertissement. نحبك تركز اكثر et ركز في les finitions aussi. ميرسي. ان شاء الله. يعطيكم الصحة. تفضلوا. Merci. Ça serait pas un échec parce que je suis fier بواش درت، شغل بصح بزاف عجبتني و genre حسيت ب la fierté من جهة روحي، تما ما نقدرش ماشي كيما نديهاش تما شغل ça serait un échec ولا ما يعجبنيش الحال ولا non، le contraire، اللي يديها نفرح له. À la fin, c'est juste نسيي le maximum la prochaine fois نديها، voilà. مشاهدينا الكرام، يعطيكم الصحه، نتلاقوا السيمانة الجاية ان شاء الله. تهلاو في رواحكم، سلامه. اه وليد. هي تشرب قهوه. مرحبا بك. نجيب لك شوية تفطر. كلا دوكا بقى نشرب. راني خلاص. C'est le jeu. Pour le parcours. Déjà, donc, ça Oui, وحدكم تبداو تكونوا بعضاكم. راح نتوحش Project Runway الجزائر، بصح ان شاء الله نهار نولي له comme invitée ونكون في ال jury. Designers، هاد السمانه كانت شوية صعيبه. مطلوب منكم السمانه الجاية نفرحوا شوية في ال runway وتكون خدمة مليحه. هنا راني نحكي على la créativité وراني مبازي على la finition. فارس، vraiment فرحتني وكان هاد challenge واعر على بالي ليك. الحاجة اللي عجبتني قدرت تفرض اللمسة تاعك في ال runway. امين، هنا المنافسة راها بدات تقوى. نحب نشوف خدمة جديدة كامل كيف كيف، نشوف الخدمة تاعكم. Et bravo, bravo على اليوم فارس، نعاودها لك، برافو، تستاهل. كيما نعرفوا قواعد اللعبة تاع Project Runway، لازمني كي ندخل يروح معايا واحد. Mais bravo على واش قدمت اليوم، ما حبستش المسيرة تاعك لهنا. ان شاء الله نزيد نشوف الخدمة تاعكم القدام. ان شاء الله. OK, good luck. نتبادلوا ناس. تفضل. خدمة في الشابين. ان شاء الله.